diététiciens, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في la troisième vidéo تاع le module immunogénétique ومازلنا في le chapitre les immunoglobulines, structure et fonction. شفنا في la première vidéo des définitions, عرفنا وشنو هو le soi, le non-soi et l'épitope. شفنا aussi وشنو هو l'origine d'un antigène. تلاقينا بune remarque وجاوبنا على deux questions. تلاقينا aussi بun tableau اللي نشوفوا le plus important في la vidéo. Et aussi, le reste du chapitre. شفنا des définitions ou la définition des immunoglobulines. Ou finina la vidéo les trois modes d'action des immunoglobulines. Dans la deuxième vidéo, شفنا la structure de base des immunoglobulines. شفنا deux notions de base اللي هي la zone charnière ou les anticorps monoclonaux. شفنا aussi وشنو هما البيبسين والباباين وعلى واش يرياجيو وين يرياجيو. وفينينا بلا structure tertiaire des immunoglobulines. في la troisième vidéo اللي هي هاد la vidéo راح نشوفوا la structure de la région variable des immunoglobulines, نشوفوا شنو هو le paratope ونشوفوا aussi les interactions entre l'antigène ou l'anticorps ونكملوا les propriétés portées par le fragment FC. ونبداو على بركة الله. قبل ما نبداو لو بروميير تيتر تاع لا troisième فيديو ديالنا لازم نقولوا اون بتيت ريمارك ولا اون بتيت انفورماسيون ما قلناهاش المره اللي فاتت في لا فان تاع لو تيتر ستركتور تيرسيير دي زيمينوغلوبولين. نسينا باش نقولوا بلي لا زون شارنيير الي ريش بالسيرين والبرولين والتيروزين وما قلناش تانيك بلي الي فليكسيبل تلحق لونغل تاعها ولا لونغل تاعها يلحق من 0 degré ل 60 حتى ل 90 degrés pour se lier avec les antigènes qui se trouvent à des distances différentes. هذه juste une information نكملوا بها واش بقى لنا لو مونك في لا فيديو اللي فاتت. في هاد لا فيديو راح نعرفوا وشنو هي لا ستركتور تاع لا ريجيون فاريابل تاع لي زيمينوغلوبولين. نذكروا كنا درنا لا ستركتور دو باز تاع لي زيمينوغلوبولين وقلنا بلي ليمينوغلوبولين عنده اون ريجيون كونستانت وعنده اون ريجيون فاريابل. لا ريجيون كونستانت تجي في لاشين لورد وفي لاشين ليجير ولا ريجيون فاريابل اوسي كاينه في لاشين لورد وفي لاشين ليجير كيما راكم تشوفوا هنايا في لا فوتو. مي الحاجه اللي لازم نعرفوها سي كو في لا ريجيون فاريابل عندنا كنزيدو نزوميو عليها نزيدو نتلاقاو بدي ريجيون ولا دو ريجيون امبورطون واحد اخرين. سي كو لا ريجيون فاريابل فيها اون ريجيون hyper variable اللي يسموها CDR وفيها une région framework اللي تكون moins variable. على حساب لو PDF تاع البروف يكون عندنا هاوليك لو شيما هاوليك ليمينوغلوبولين هايليك لا شين لورد هايليك لا شين ليجير. هذه هي اللي بالصفر لا بارتي فاريابل تاع لا شين ليجير. C'est la même chose إذا حكينا على هاد لا بارتي فاريابل تاع لا شين ليجير سي لا ميم في لا شين لورد. هاد لا بارتي كنزوميوها هايدي كيفاش دايره هي جايه هكا دي سيكونس نوكليوتيديك. هادي هي اللي راهي جايه بالصفر هادي نسموها لا ريجيون فريمورك. هادو ما يكونوا موان فاريابل على لي ريجيون اللي راهم جايين هنا في الطرف اللي هما هادو بالاحمر اللي يسموهم لي ريجيون سي دي ار. هادو يكونوا بلو فاريابل باسكو هما اللي جايين على الاكستريميتي واللي هما ils sont capables de se lier مع لونتيجين ولا مع ليبيتوب تاع لونتيجين. معناه قلنا ليمينوغلوبولين فيه une région constante وفيه une région variable. La région variable elle-même كي نزوميوها نلقاو فيها des régions moins variables اللي هما framework نسموهم اللي هادوما اللي راهم هنايا بالاصفر وعندنا des régions hyper variables يتعددوا اكثر اللي نسموهم CDR. هامليك هنايا مثلوهم لنا بالاحمر. شوز سوا في لاشين ليجير ولا في لاشين لورد كيف La remarque ou l'information اللي لازم نزيدو نعرفوها c'est que dans chaque chaîne les régions CDR sont éloignées dans la séquence primaire. معناه هنايا كي تكون عندنا اون سيكونس بريمير معناتها ليمينوغلوبولين مازالوا اون شين تاع لي زاسيد اميني مازال ما ولاتلوش لا ستركتور سكوندير و تيرسيير والاخر باش يولي ان ليمينوغلوبولين مازالوا في لا سيكونس بريمير ولا مازالوا في لا ستركتور بريمير دي زاسيد اميني مستفين قدام بعضهم. كي يكون هكا لازم نعرفوا باللي لي ريجيون سي دي ار يكونوا بزاف ايلواني على بعضهم معناتها واحد هنايا واحد هنا واحد هنا واحد هنا. من بعداك كي يولي لا شين ولا لا سيكونس تاع لي زاسيد اميني كي تولي
البنيه الثانويه من بعد تولي البنيه الثالثيه من بعد البنيه الربيعيه هادوك لي سيكونس ولا هادوك لي ريجيون سي دي ار يبداو يتقربوا لبعضهم ويولوا هكا ويولوا كيما هذه معناه هذه لاشين وكنكسلوها ونرجعوها دي زاسيد اميني مستفين قدام بعضهم هادوما لي ريجيون سي دي ار راح يكونوا بزاف بعاد على بعضهم غير في البنيه الربيعيه اللي قربوا لبعضهم ويولوا على هاد لا فورم هنا قلنا نعاودو نولو c'est que dans chaque chaîne les régions CDR sont éloignées dans la séquence primaire cependant elles forment des boucles rapprochées dans l'espace معناتها واش يرابروشيهم l'espace معناتها حتى نقربوهم يولي بنيه ربيعيه باش يعاودوا يولوا يترابروشاو لبعضهم ويكونوا لنا لي ريجيون CDR اللي قرب لبعضهم كيما اللي عرفناهم وشفناهم من قبيلات واش لازم نعرفوا aussi في un autre titre اللي هو la formation de sites de liaison de l'antigène. L'appariement des chaînes H et L place les régions CDR de ces deux chaînes les unes réaliser une surface hypervariable unique qui est le site de la liaison des antigènes. هنا واش حب يقول لك في la chaîne lourde وفي la chaîne légère قلنا les régions variables تاعهم هايليك la région variable complète à la chaîne lourde ou la région variable complète à la chaîne légère. كل وحده فيهم فيها دي ريجيون سي دي ار اللي راهم هنايا هامليك بالاخضر تاع لا شين ليجير واللي راهم بالغوص تاع لا شين لورد ابري موراهم جايه لي ريجيون لي موان فاريابل اللي اسموهم فريم ورك اللي هما هامليك اللي جايين من اللور سوا في لا شين ليجير ولا في لا شين لورد لي ريجيون فاريابل في لا شين ليجير وفي لا شين لورد سي لا ميم ستركتور متقابلين ما بيناتهم قال لك هاد لا فورماسيون تاع لا شين لورد ولا لا ريجيون فاريابل تاع لا شين لورد لا ريجيون فاريابل تاع لا شين ليجير يخلق لنا هنايا ان سيت هاد لو سيت اسمو لو سيت دو ليزون دو لونتيجين يخلق لنا فراغ هاد الفراغ هو اللي يتثبت فيه ليبيتوب تاع لونتيجين يتثبت فيه ليبيتوب تاع لونتيجين ويولي اسمو سيت دو ليزون دو لونتيجين فوالا هاوليك واش حب يقول لنا هاد الحكايه كامل قال لك نهار يكونوا لي ريجيون سي دي ار نهار يكونوا cible de mutation au cours de la maturation d'affinité واش صرا عندنا modification de paratope et de son affinité pour l'antigène قال لك اذا صارت mutation في لي ريجيون سي دي ار ولا لي جين سي دي ار لي كوديو لهاد لي بارتي واش تولي عندنا une modification في الباراتوب معناتها هاد الباراتوب كامل يتبدل كي يتبدل هاد الباراتوب معناتها راح تتبدل لافينيتي لان انتيجين دوني معناتها اذا كان يتليا باغ اكزومبل مع ليبيتوب تاع الكورونا فيروس باغ اكزومبل ليبيتوب تاع الكورونا فيروس صرا له موديفيكاسيون معناتها هاد ليمينوغلوبولين يولي ما يعرفش ليبيتوب تاع الكورونا دونك نروحو نعرفو شنو هو لو باراتوب tout simplement شنو هو Le paratope هو le site de l'immunoglobuline sur lesquels se fixe l'antigène ou là lesquels l'antigène se fixe formé par les séquences hypervariables CDR de la chaîne lourde ou la chaîne légère. واش حب يقول le paratope هو le site اللي يتليا عليه l'épitope كي يتليا في زوج يديروا لنا un complexe ou يثبت لنا l'antigène. Au cours de la maturation, la mutation change l'affinité de la région. هنايا نفس لا remarque اللي درناها من قبيله سي كو كي يكون ليمينوغلوبولين في لا بيريود تاع لا ماتوراسيون اذا صارت اون ميوتاسيون في لي جين تاعو راح تتبدل بيان سور لافينيتي تاعو لونتيجين اللي كان على باز يتليا معاه دوكا نروحوا لان اوتر تيتر اللي هو انتراكسيون انتيجين انتيكور باش تصرا لنا اون انتراكسيون انتيجين انتيكور معناتها لونتيجين يتليا مع لونتيكور لازم يتحكموا لنا في هاد الحكايه هذه كامل يتحكموا لنا هاد لي 4 فورس نحفظوهم كيما راهم باسكو ما داروناش دي ديفينيسيون عليهم ولا سموهم لنا بلو نون ديريكت نحفظوهم كيما راهم عندنا اون فورس الكتروستاتيك لا ليزون هيدروجين ولا لي ليزون هيدروجين عندنا لي فورس دو فان دير وولز وعندنا لي فورس هيدروفوب هامليك لي 4 فورس اللي يتحكموا لنا في الانتراكسيون entre un antigène et un anticorps. Aussi, يمكن نروحوا les propriétés de fragment FC ولا le fragment FC وشنو هما les capacités تاعو ولا واش يقدر يدير ولا مع من يقدر يتليا.
لازم نعرفوا قبل هذا الشيء قبل ما ندخلوا في هذا لو تيتر سي كو les immunoglobulines ont une dualité. Ça veut dire que ce sont une molécule bifonctionnelle. هذه كنا قلناها في لا فيديو اللي فاتت. وعلاش une molécule bifonctionnelle؟ علاه؟ لخاطر لا بارتي فاب تقدر دير une liaison مع l'antigène و لا بارتي اف سي عندها une propriété effectrice تقدر ديرهم اللي هما هادو اللي راح نهضروا عليهم. سي بور سا مهدولنا بهذا التيتر اللي هو propriété portée par les fragments FC. La première propriété c'est que fixation au récepteur de fragments FC. معناه جميع سيلول عندها ريسبتور تاع ان fragment FC تقدر تتليا معاه كيما les cellules phagocytaires. Les cellules phagocytaires عندهم des récepteurs تاع le fragment FC c'est que هذا le fragment يقدر يتثبت عليهم. عندنا fixation au complément معناه les fragments FC تاع l'IgG ou l'IgM sont capables d'activer le complément. يقدروا يتثبتوا على بروتينات المتمم باش يلونسيو لنا لا كاسكاد دي موليكول اللي يديرنا لا ليز لا سيلول اللي رانا حابين نتهناو منها. عندنا le traversé de placenta. عندنا seuls les IgG qui sont capables de traverser la barrière placentaire. هاد les IgG كيفاش يترافيرسيو la barrière placentaire c'est que les fragments FC تاعهم عندهم la capacité باش يتلياو مع les cellules اللي كاينين في البلاسنتا ويجوزوا البيبي. هذا الشيء يصرى كامل في السيتيام موا ولو بيبي يكون عنده زيرو ايمينوغلوبولين. في لو سيتيام موا لا مامون تاعو تعطيلو لي زيمينوغلوبولين وفي لا فان تاع لا غروسيس لي زيمينوغلوبولين اللي يكونوا في لو كور تاع لا مامون لي زيمينوغلوبولين اللي يكونوا في لو كور تاع لي بيبي يكونوا ايغال. هاوليك واش لازم نعرفوا في لو ترافيرسي بلاسنتير. Ce qui concerne le traversé de muqueuse, seuls les IgA اللي عندهم هاد لا كاباسيتي. Le fragment FC تاع l'IgA il est capable باش يتليا مع les cellules تاع l'épithélial باش يجوز la lumière ويديفوندي على la muqueuse. و toute façon هادوما نزيدو نتعمقوا فيهم بيان كي نديرو كتر لي كاركتيرستيك تاع كامل لي زيمينوغلوبولين ولا لي كلاس تاع لي زيمينوغلوبولين. Pour résumer, les propriétés de fragments FC هما 4. Fixation au récepteur de fragments FC, fixation au complément, le traversé placentaire ou le traversé de muqueuse. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam!